اليوم سوف نتعلم كيف يستطيع ملف الإكسل ببرمجة سطر واحد أن يفتح مجلد، طبعا بمعرفة مساره، أو أن يفتح ملف PDF وهو مشابه لفتح ملف وورد أو مشابه لفتح ملف نصي. أيضا بطبيعة الحال يستطيع أن يفتح ملف إكسل. هذا الزر عندما نبرمجه يعرض لنا هذا المجلد، لأننا من ضمن البرمجة نقول اذهب وفعل من السي المستخدم اسم الكمبيوتر، اسم المستخدم ديسكتوب، يوجد مجلد جي. والزر الآخر يفعل أنه يفتح الملف، يطلب لفتح الملف. نرى أن الملف هو PDF، صفحة PDF تم فتح الملف. فإذا من الأسطر البرمجية المهمة أننا نستطيع أن نتحكم في فتح الملف بوجود مساري أو فتح المجلد بوجود مساري. نلتقي في درس جديد مفيد ومهم لنكون برنامج جدا جدا جميل ويحتوي على كل ميزات الفيجوال بيزك أبليكيشن. نلتقي غدا.